السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم مطبخ أميرة، وتحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن. واليوم ان شاء الله وصفه بالطلب ديالكم بزاف اللي كيعانيو مع هاد المتقلبات ديال الجو، خصوصا كي الجو بارد وكيجيو واحد النزلات البرد، خصوصا الاطفال والرضع. يعني كيعانيو من الكحه الشديده الحاده المزمنه والبلغم. غنجيب لكم حبيباتي وصفه زوينه كانوا كيديروها، وصفه صحراويه كانوا الصحراويين كيديروها. هي الوصفه القديمه باش كانوا كيعالجوا بها الاطفال الرضع والاطفال. هاد الوصفه ان شاء الله للكبار، نساء، رجال، وخصوصا امهات اللي كيكون عندهم الاطفال الرضع وما عارفينش شنو كيديروا ليهم. نعطيكم هاد الوصفه رحمه الوالدين. عطيتها واحد الام، عطاتها البنت الصغيره. اش نقول لك، غير دات هاد الوصفه عرفتي اللي خرج منها. اش نقول لكم، اللي خرج من الداخل. اش نقول لكم، راه فورا علاج فوري باذن الله. ما تنساوش حبيباتي اللايك للفيديو والبارطاج. وبغيت منكم هذا الفيديو ما تخليوش عندكم، ملي تشوفوه تستافدوا منه شاركوا مع الافراد الاسره ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي باش ان شاء الله توصل للناس اللي محتاجين ليها. وما نطولش عليكم، على بركه الله نبدا معكم. على بركه الله، اللهم صل وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حتى نتوما صلوا على نبينا في التعليقات باش يكون ليا ولكم الاجر ان شاء الله. الوصفه اليوم غادي نوريها لكم باذن الله. كما قلت لكم الناس ديال الصحراء كيستعملوا زيت اللوسيول، وانا غندير لكم الزيت النباتي اللي غادي نستعمل لكم ان شاء الله. ممكن تعوضوا زيت نباتي بالزيت الزيتون. اش نقول لكم، هاد الوصفه تبارك الله غير ديريها عرفتي كتحبس لك الكحه نهائيا. ديك الساعه واخا يكون الرضع ما كينعسوش لك، كما كيقولوا ليها كتكون كحبه بحال العوايه، يعني ما كيسكتش نهائيا. غديري بيه غادي ينعس وغادي يرقد الحمد لله، وغتكوني مرتاحه حتى هي تنعسي ان شاء الله مزيانه ومطمئنه على وليدك باذن الله. نبداو على بركه الله. غنحتاجوا اول حاجه نجيب واحد الاناء اللي غادي نخلطوا فيه الوصفه، وغنحتاج الماء دافي. غنجيب 2 معالق ديال الماء يكون دافي، معالق كبار بحال هكا، ها هما معالق كبار. وغنحتاج الزيت النباتي. كما قلت لكم الناس الصحراء دائما، الناس الصحراء دائما كيديروا زيت لوسيول بالضبط، وكيعالجوا به كاع في الوصفات القديمه كيديروا هما زيت لوسيول. واللي ما باغيش يدير الزيت الرومي، كاين اللي كيقول لك لا زيت رومي ما نديروش، تقدروا ديروا زيت الزيتون ماشي مشكل. غنديروا ملعقه صغيره ديال الزيت النباتي. انا درت على الزيت النباتي صافي. وغادي نخلط هاد الماء مع الزيت النباتي، نخلط مزيان مزيان كيف كتشوفوا بحال هكا. تيولي عنصر واحد. هانتوما غنوريكم كيفاش الطريقه مزيان باش تنجح معكم حتى التومايه باذن الله. غنحيد هذا، نجيب واحد الشوكه فرشيط يعني نطرب بها مزيان. هاتو حبيباتي كطربوها مزيان حتى تولي بحال الكريمه وكتولي هذا اللون ديالها ابيض. ما تخليوش الماء معزول على الزيت، فهمتوني؟ طربوه مزيان بهاد الشوكه دغيا كطربوا حبيباتي. ملي كنطربوها كتولي على شكل كريمي، كتولي لونها ابيض. غادي نضيفوا ان شاء الله ملعقه صغيره ديال العسل الحر، يكون عسل حر لانه دواء، خاصنا نديروا العسل الحر. او اللي ما عندوش موفرش ليه العسل الحر يدير عسل عادي، لكن انا كنفضل العسل الحر. او تقدروا ما ديروش العسل، اللي ما باغيش يضيف العسل ما يضيفش. صافي نخلطوا مزيان بهذا الشكل. حبيباتي هذه الوصفه دابا غنوريكم طريقه الاستعمال وشكون اللي يديرها وشكون اللي ما يديرهاش. كلشي هاد النصائح غنعطيها لكم. ملي غندور الكاميرا تابعوا معايا. اللي وصل لهاد المرحله ما ينساش اللايك والبارطاج باش كلشي يستافد باذن الله. بسم الله، وصلنا لطريقه التطبيق. هذه هي الخلطه اللي درتها معكم. كما قلت لكم وصفه صحراويه من وصفات القديمه، ان شاء الله غديروها باذن الله وغتكون رحمه الوالدين. اول حاجه
كما قلت لكم الأطفال الرضع فما فوق النساء الرجال. بالنسبة لأقل من سنة كنحضركم ما ديروش الزيت النباتي الرومي، غديروا في المكان ديالها زيت الزيتون. وثاني حاجه العسل الحر ما مزيانش الاطفال الاقل من سنه، مجهد عليهم العسل الحر، يعني ديروا غير زيت الزيتون والماء صافي تبارك الله. غتعطيها ليه ديري لكايه ملعقه بحال هكا، غديريها قبل النوم تعطيها ليه باش ما يشربش من بعد الماء، تعطيه ملعقه قبل النوم صافي، وغتشوفي ان الحمد لله غيرتاح من ديك الكحه كما كانت. وبالنسبه للاطفال بحال مثلا اللي كيمشيو للمدرسه ديري ليه ملعقه قبل النوم وملعقه في الصباح قبل ما يمشي للمدرسه. غير هوايه ما ديريه في الصباح تكوني مأكده انه ما يشربش من بعد الماء، حيت كندير انا قبل النوم باش ما نشربوش الماء وتعطينا واحد الاستفاده. اما في الصباح تاكدي ان ولدك ما يشربش من بعد الماء باش تعطيه النتيجه باذن الله. كما قلت لكم اقل من سنه فما فوق يديروها. بالنسبه سنه فما فوق ممكن ديري لهم زيت نباتي مع الماء مع العسل كيف عطيتكم الوصفه. بغيتو ديروا في مكان زيت نباتي زيت الزيتون ديروه، يعني الوصفه كتجيب النتيجه. غير هي وصفه صحراويه كيعتمدوا على الزيت النباتي خصوصا اللوسيور كيديروه دائما كيتناولوا بحال هكا ملعقه باش يحيدوا الكحه. وايضا كياخذوا داك الزيت الزيتون كيدهنوا به الصدر ديالهم. اش نقول لك يحسوا بواحد الراحه. هذاك عرفتي اش نقول لك، عرفتي داكشي اللي كيخرج ملي كديريها غادي تصدمي. داكشي اللي كيخرج عرفتي تحيدي كاع داك البلغم اللي كيكون عامر كله غتخرجيه بهذه الوصفه ولا اروع. الوصفه حبيباتي كيعالجوا بها الناس ديال الصحراء وكيسميوها الدافه، كيسميو هذه الوصفه الدافه. كانت فعلا كتدفي وكتحيد لهم هذه المشاكل ديال نزلات البرد. كيديروها فيما يلقاو وليداتهم الصغار الكبار كيديروا هذه الوصفه دقه بطه، وفعلا راها فوريه. كيف ديريها غترتاحي. امهات اللي كيعانيو بحال هكا من الرضع في هذا الوقت كينعسوش لدرجه كيسموه ديك العوايه، كيبقى يكحب حتى مسكين كتحسي براسو ما كترقديش هو ما كيرقدش. ديري هذه الوصفه وتفكريني ديريها حبيباتي. وما تنساش حبيباتي تجي تكتبي لي التعليق ملي ديريها باش الناس الاخرين يتشجعوا، لان كاينين الناس اللي كيعتمدوا على التعليقات باش كيبغيو ياخذوا هذه الوصفه. اللي الناس في الصحراء ايضا كياخذوا غير الزيت النباتي يعني لوسيور كيشربوه بوحدو وكيعطيهم النتيجه. وحتى ملي كيكون عندهم هذاك الانسداد في الانف ومخنوقين كيبداو يدهنوا الزيت النباتي وكيوليش هذاك الاختناق. راه كيعتمدوه بزاف في الوصفات. ما شاء الله راه روعه. وهذا هو الفيديو ان شاء الله. كتبوا لي التعليقات حبيباتي اشنو باغي ندير لكم في الوصفات، وراني ان شاء الله غادي ندير لكم المزيد من الوصفات المجربه والمؤكده. وحنايا قريبا على المسيره الخضراء. كتمنى المغرب الوطن الحبيب المغرب السعاده والهنا والارتياح. الحمد لله على بلدنا. والله يخلي لنا الملك ديالنا، والله يحفظ وطننا من العين، وربي يسر لنا الامور ان شاء الله. ونكونوا دائما فرحانين وبلادنا دائما فرحانه، ويكون ملكنا بالصحه والسلامه، وشعبنا ايضا كلنا نكونوا مزيانين وافراد ديالنا. وشكرا على المتابعه والمشاهده، ونشوفكم في الفيديو الجاي. الى اللقاء.